باع شنو سويت لك اليوم. باع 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 باع. خاشوقة لبن، نص ليمونة، ثوم، زيت خاشوقتين، دبس رمان شوية، خاشوقة معجون، اوريجانو، فلفل، كركم، زنجبيل، كزبرة، ها شنو، بهار والكمون. هسه نخلي الدجاج، نجيب هاي البوتيتة، نجيب هاي الدبلات، كزبرة، ملح شوية لا هواي، والثوم والفلفل، شوية زيت زيتون. سويت البوتيتة. هسه راح فوتها بالفرن. باوع لي.